السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان لاباس عليكم؟ اليوم إن شاء الله غنحاولوا نبدلوا الدرايفر ديال هاد البولة. كيف ما قلت لكم من قبل في واحد الفيديو قبل، راه كنا صايبناهم بدنا ليهم لي ليد، ودابا غنوريكم الطريقة كيفاش نصيبوا ليهم الدرايفر الا كانت تحرق لينا. الدرايفر بحال هادي، هذا راه فايت مني صايبتها في فيديو قبل عاوتاني. الدرايفر خاصنا بحال هذا، الا ضرب لينا نقدر نصايبوه. واحد لي درايفر صغار كيتباعوا موجودين في الاكسبريس، كتعطيهم الفولتاج من 3 فولت حتى ل 17 فولت وكتريقل وكيخرج لك داكشي اللي بغيتي. هاد البولات هادو كيخدموا من 9 فولت 10 فولت، المهم ما تفوتش 10 فولت. غنحط لكم ان شاء الله اللين ديالهم اللي بغى يشريهم، وما هادو نحاولوا نعطيو هاد الضوء ونريغلوهم، نشوفوا شحال كتعطيو، ونريغلو على 10 فولت ديالنا باش ما تحرقش لينا البوله. هاد الباتري كيعطي 13 فولت، 12 فولت، 13 حتى 14 الا كان فيه الشارج مزيان، وإلا كان الالتيرناتور ديالنا ما فيهش الريغولاتور مزيانه يقدر يحرق لينا البولات. راه فيه السورتي والونطري معلمين فيهم باش ما يتقلبوش. دابا مخرجه 6.5 فولت، نحاولوا نطلعوا على 10. كيخص تورنوفيس مليح، يكون بلا صغير، الدورة شوية بشوية. إلا دورتي في الجهة اليسار كيبان لك كيتنقص، دور في الجهة الأخرى. الماكسيموم كتفوت ليا، ما كتفوتش ليا ديك 7 فولت، حيت الفولتاج اللي داخل ليها قليل. انا غنزيد فيها انا غنزيد في الفولتاج، هو 13 ونص. دابا مزيان. هذيك كنت رجلتها على 6 فولت على قبل الكاويه كتخدم 6 فولت،
داكشي علاش مبغاش تعطيني اكثر من 8. انا دابا عطيتها 12 فولت ونص. دابا غنزيد نطلع حتى ل 10 نهبطها. تبغي الطرنوفيس يكون مليح ودور بالخاطر. هاهي 10 فولت ديالنا مريقله مزيانه. قلب السونس هاهي 10 قلب السونس غتعطيني ناقص 10. هاهي ناقص 10 مزيانه دابا. دابا غنصايبو الثانية، حيت كل بولة تيكون عندها الدرايفر ديالها.